اللهم صل على أفضل وأنفع وأنجح وأكمل وأفخم وأعظم الناس محمد. اللهم صل وسلم على أجل وأوقر وأرحم وأحكم وأعلم وأحزم وأحسن الناس محمد. اللهم صل على أخلص وأجمل وأوسم وأبهج وأنبل وأعز وأعقل الناس محمد. اللهم صل وسلم على أفهم وأكيس وألطف وأرأف وأعرف الناس محمد. اللهم صل على سيدنا محمد أبرع وأرفع وأهم وأمجد وأنجد وأشجع وأبسل الناس محمد. اللهم صل على أهيب وأنصف وأصرح وأجرأ وأصدق وأصبر وأعدل وأنزه وأصلح الناس محمد. اللهم صل على أورع وأصبر وأعدل وأنزه وأصلح وأورع وأكرم وأجود الناس محمد. اللهم صل على أفصح وأبلغ وأشرف وأفطن وأذكى وأزكى وأزهى وأعلى وأنقى وأتقى وأسمى وأسنى وأوفى وأندى وأرضى وأرقى وأسخى وأحلى وأبهى الناس محمد. بنورك يا رسول الله أشرقت شمس الحياة. أنت يا رسول الله نور الأبصار وضياؤها وعافية الأبدان وشفاؤها. صلى الله وبارك وعظم وكرم وشرف وأنعم وسلم عليك يا رسول الله، يا محمد، يا نبي الله، يا عبد الله، يا خليل الله، يا حبيب الله، يا خيرة الله. السلام عليك يا صفوة الله، يا رحمة الله، يا نعمة الله، يا منة الله، يا فضل الله، يا محمد، يا أحمد، يا الحامد، يا المحمود، يا السعيد، يا المسعود، يا الحبيب، يا المحبوب، يا الصادق، يا المصدوق، يا الشافع، يا الشفيع، يا المشفع، يا الطاهر، يا المطهر، يا الكريم، يا المكرم، يا الطيب، يا المطيب، يا النبي، يا المليح. أنت صاحب اللسان الفصيح، إمام الأبرار، أنت حبيب الملك الجبار، أنت قائد المؤمنين، البيرق الخافق، مظهر الحقائق، المبعوث بالفضائل والمفاخر، صاحب المعجزات والمآثر، أنت حميد الخصال، أنت صدوق الفعال، أنت الموصوف بالأمانة، أنت المشرف بالعصمة والصيانة. يا سيدي يا رسول الله.